أهلا وسهلا يا جماعة. بالألماني مرات في كلمات فيهم أحرف ساكن ورا بعض، شوفوا مثل في هالأمثال. Sprache, Pflege, Herbst, links. في كل هالكلمات الحرف الصوتي بين الأحرف الزاكين ما يصير ينلفظ، إذا تحكوها شوي شوي كمان ما تنلفظ. اسمعوا على هالكلمات مرة لخ. Sprache, Pflege, Herbst, links. لا تنسون، المهم إنه ما تلفظون حرف صوتي بين أحرف ساكن. أحسن شي تتعلموها في كلمات صعبة مثل في هالأفعال. Pflegst, zwingst, sprichst, bestrafst, quetschst. شلون معكن اللفظ؟ بعرف هاي فيها شوي صعوبة، بس أنا أقول إذا تتدربون بتصير سهل عليكن. Bye bye وإلى مرة الجاي.